صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا كنقول لكم صباح الخير لان عندنا شحال العشرة. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنقول ثاني كنوجه رساله للناس تاع ستراسبورغ اللي انا منهم. كنقول لهم الحمد لله على السلامه، لان البارح جاتنا واحد الهزه ارضيه في الحقيقه خلعاتنا. انا ما رديتش ليها البال صراحه. انا مع الجوج ديال العشيه، ما عرفت فين كنت كنجمع شي حاجه في الحمام. رجعت حسيت بحال جاتني الدوخه، وانا ما عارفه والو. قلت يا جاتني الدوخه، خاصني وقيلا عندي طونسيون هبط ليا. مشيت كليت شويه الشوكولاط ومشيت جلست. ما فراسناش لان الهزه تقريبا خدات شي 30 ثانيه ما حسيناش بها، ولكن كنظن الناس تاع ستراسبورغ لان انا ساكنه بعيده ب 20 كيلومتر، ولكن حسيناها هنا. دونك كنقول لهم الحمد لله على السلامه، وان شاء الله لا يوري الواحد اي مصيبه بحال هذه الكوارث. المهم البنات، ديك المره ملي مشيت تقديت في المانيا وريتكم الكرومب الشوفلور اللي خديت. ما عرفتش واش كيبان الضو هنا مزيان، لا هنا. وريتكم الشوفلور اللي خديت. غندير لكم به واحد الوصفه اليوم. هي عباره بحال انا كنسميها لازانيا دو لازانيا ديال القرنبيط، كي كيسموه في اصحاب الشرق قرنبيط كنظن. و بحال التشكيله تاع لازانيا. المهم بقاو معايا. هنا درت، غنوريكم، بقاو معايا. انا درت هنايا الشوفلور تاعي كيتسلق. ها هو هنا حيت لي داك القلب اللي كياخذ الوقت، حيت لي القلب تاعو. طبعا داك القلب ما غترميوش، انا كنديرو في الصوبه. ها هو درت معاه شويه الملحه وخليته كيتسلق. وجدت هنايا البصله والثومه. غادي نطيب البصله مزيان والثومه ونزيد عليها الكفته. المهم غنوريكم التفاصيل كلها، بقاو معايا الى بعدين. رجعت البنات بعد ما درت تسلق ليا لي شوفلوق، تسلقوا مزيان ولاو مسلوقين مزيان لان دو توت فاصون غيرجعوا للفران. درتهم يتسقطروا من هنايا. درت الكفته مع ديك البصله والثومه. غنزيد عليها شويه البهارات، غنزيد شويه الملحه، غنزيد شويه الملحه والبزار. وانا عندي دوك 7 بهارات غنديرهم فيها باش يطلق الطعم. طبعا طيبتهم في الزيت تاع زيت الزيتون. كانت طلبات، كانت واحد السيده قالت لي اشنو هما السبع بهارات. فيهم القرنفل، فيهم القرفه، فيهم الكزبره اليابسه، فيهم الكمون، فيهم البزار، وحاجه اخرى وقيلا نسيتها. المهم هاد 7 بهارات كتاخدي كل بهار بوحدو، كتحمصيه، غير كتقرمليه شويه في المقله وكيطحن هادشي كله وكديريه كتخلطيه مع بعضها وما عندك 7 بهارات، وكيطلقوا واحد البنه رائعه في الحقيقه في الماكله. انا دائما كنديرهم ما كيخطاونيش. هانتوما البنات بعد ما سقطرت لي الشو مزيان، ها هو انا كنمعسهم مزيان هادي حتى كيولوا عندي بحال يعني دايبين مزيان، كيولوا بحال لا بيغي. من بعد غنزيد عليهم بيضه، وغادي نزيد عليهم 3 المعالق كبار ديال المايزينا. هانتوما البنات، هاني زدت معاهم 3 المعالق ديال المايزينا كبار وبيضه، وغنحرك مزيان هادشي كله. نتوما انا دقت الملح جاني هو هذاك، لان ملي كتحطوا بيتسلق الارنبيط بتحطوا شويه ملح. طبعا الكفته ديالتي هي غادا كطيب. هذا ها هو غنحركو مزيان. هانتوما البنات زدت عليه شويه الكوزه يعني المسكات. البنات ها هو الشوفلور بعد ما عجنته مزيان، بعد ما دعكته مزيان وحطيته في هذا البلا اللي غيدخل الفوق. غندير الفرomage. انا عندي هنا فرomage مخلط، عندي هذا فيه الشيدر. غنزيد هاد الكفته اللي هنا، هانتوما الكفته راه طايبه وكل شيء. غنزيدها هنا، غنزيد هاد الكفته كلها اللي عندي غنحطها هنايا. ندير لها هكا. فوالا غنحط كل شيء. غنزيد عاوتاني الفرomage، غنعاود نزيد الفرomage لان هذه ما بقاش عندي فيها. عندي هذيك راه كتجي في الحقيقه غزاله وبنينه وغياكلوها، كلشي غياكلوه، كاع الدراري اللي ما كياكلوش الشوفلور وهذا
ما غيحسوش بها. خاصني مقص ما غيحسوش بانها راه لي شوكه، حيتاش كاين اللي ما كيبغيش لي شوك لي شوكه. غنزيد الفرماج هنا، ما بغاش يشحل ليا هذا. غنزيد هذا الفرماج. اي فرماج عندكم غابي كديروا ماشي مشكله، ماشي ضروري شي نوع. ها هو اللي كتبغي الفرماج بزاف صراحه راه كتجي في الحقيقه غزاله كيف قلت لكم، وكتجي بنينه وكياكلها الصغير والكبير. دابا غنزيد لا بيشاميل. بيشاميل بلا ما نقول لكم كيفاش، راه كلشي كيعرف يصوب لا بيشاميل. انا كنصوبها في الدار ما كنشريهاش. هكا اوب، حقيقه كتجي رائعه وغزاله هاد الوصفه. يعني الواحد يغير شويه، ماشي كل مره شوف له راه تاكلوه بطريقه تانية ماشي بالطريقه اللي عرفنا اللي كناكلو بها دائما. فوالا غنسرح هادشي مزيان. هكا ها هي كلشي عندي فيها لا بيشاميل وكلشي عندي فيها الفرماج. هادي غنحطها هنا. اشنو غنزيد من الفوق؟ انا عندي السلامي حلال طبعا، ها هو كنشريه من عند الاتراك. كنزيدو عليها هكا من الفوق، راه كتجي غزاله في الحقيقه، رائعه رائعه. فنه غير جربوها. اللي بغى يقطع هكا يقطعوا، اللي بغى يخليه هكا يخليه، ماشي مشكله. غنزيد جوج اخرين. الفران راه عندي درتو على 160 درجه، 160 درجه. نتخلوه تقريبا 25 دقيقه، لان راه كلشي طيب. غير ها انت عاوتاني كتزيدوا الفرماج من الفوق. وملي كتسالو كتدخلوها الفران. المهم انا غنديرها في الفران، ومني غتسالي غنوريكم الشكل تاعها النهائي. راه كتجي في الحقيقه رائعه بزاف بزاف بزاف. فوالا البنات، المهم هذا هو الشكل تاعها، كتجي هكا. غادي ندخلها للفران دابا واحد 25 دقيقه على درجه حراره 160. الفران انا درتو شالور تورنونت، ونتلاقى معكم من بعد منين نكمل، منين نخرجها من الفران. البنات ها هو باقي في الفران، غادي غير دكغاتينا شويه هكا وغنخرجو. البنات هانتوما من بعد من كنخرج الطبق من الفران كيكون هكا بيان غراتيني. وبالنسبه عاوتاني راه مزيان حتى الناس اللي ما كيهضموش مزيان الشوفلور هكاك، في الحقيقه هذا ما كتحسوش به نهائيا في هاد الوصفه هذه. تيكون على هذا الشكل ملي كنخرجوه من الفران. المهم تعطوه لوليداتكم وتاكلوه بالصحه والعافيه. المهم البنات كيف قلت لكم على الطبق راه كيجي غزال وبنين في الحقيقه، ويعني تغيير بالنسبه للناس اللي كياكلوا لي شو يبدلوا شويه الطريقه. المهم ما تنساوش تخلوا لي التعاليق ديالكم، كتشجعني بزاف. واللي اللي باقي ما مابونيش معايا يتابونا. ونقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم بحول الله، ومع السلامه.